خير يا حاج. ايه ده؟ الحاج راح فين؟ ايه ده؟ يا حاج يا حاج يا حاج يا حاج ايه ده؟ نهار اسود، نهار اسود عايزين بقى نقعد فيها. ايه ده؟ دي بقت زريبة. ايه ده؟ نهار اسود. ايه المواعين دي كلها؟ ايه الزريبة دي؟ مربيها بهاي معايا في البيت، مربيها. انتوا عيال يا عيال. انتوا يا جزر يا جزر. ايه ده؟ نهار اسود. ايه ده؟ ايه الزريبة اللي انا عايشها فيها دي؟ ده انا قاعدة مع بهايم بقى. لا ما بيديهاش بقى. يا لهوي. ايه ايه في ايه؟ ايه ايه يا ماما في ايه؟ ايه ايه يا ماما؟ ايه ايه؟ ايه ايه يا حاج؟ في ايه يا حاج؟ مالك؟ لا ولا اي حاجة يا حاج، ولا حاجة. شايف؟ شايف الزريبة اللي احنا عايشين فيها؟ ده ايه ده بقى ان شاء الله؟ لا لا طبعا ما تقوليش، ما تقوليش ازاي يعني؟ ده تعالى يلا كل واحد يعتذر لأمه والله. ايه؟ يعتذروا؟ هو ده اللي انت قدرت عليه في الاخر؟ الله، ما انت عاوز ايه يا حاج؟ عاوز اضربهم يعني اموتهم؟ لا وانا ما قلتش كده. بص بقى من الاخر بقى، البيت ده من اوله لاخره هيتنضف النهارده، مش انتوا كلكم اجازه؟ الاجازه كلها هتبقى تنظيف، بس كده. ايه ده؟ لا لا انا ماليش دعوه، انا مش هعمل حاجه بس كده. ولا انا عامله حاجه. ولا انا مش هعمل حاجه. انا كنت عارف ردكم الجميل ده. طب وكده؟ حاضر بقى. هو في ايه يا ماما؟ ده يوم الاجازة اللي احنا بنريح فيه، سيبيني نلعب شوية. هي مش قالت يلا؟ يبقى يلا. لا والله، ما انت كنت بتلعب معانا يا حاج انت كمان ولا نسيت؟ يا ابن الكلب. طب خد يلا مش هسيبك. شفت الجريز ازاي؟ اي خدمة يا حاج. لا والله، لا عجبني الشيء بصراحة، عجبتني الحركة. خلصت يا حاج؟ يلا، وانت كمان هتنضف معانا. جننت يا حاج ولا ايه؟ شكلك كده اتجننت وخرفتي. مين ده اللي ينضف اولياء يا ابني؟ وانت كمان يا حبيبي هتنضف، مش انت اللي خليتها زريبه كده معاهم؟ يبقى زي ما تنضف يا عم. خلي بالك انا ما رضيتش اتكلم معاك قدام العيال. ها؟ هتنضف. هي كده. طب وريني بقى ينضف ازاي؟ مش منضف يا حاج. بقول لك ايه يا حاج؟ ما تخليش الشبشب يعملها معاك، هتنضف معانا. لا لا شكلك اتجننت بقى يا جعفر، شكل طلعك هيبقى على البيت. ها؟ على جثتي، مش منضف يا جعفر. برضه على كل زوج يساعد زوجته. منك لله يا جعفر. ايه؟ ايه؟ سمعني كده يا حاج؟ بتقول حاجة؟ ايه؟ لا لا ولا حاجة يا حاج، بدعي لك يا حاج، بدعي لك. بحسن. ايه ده؟ ولا يا ابو ارز، اكلي سعيد اليوم، ها ما تستعبطش. حاضر يا ماما، انا داخلني زوايا يا ماما. لا لا مش حاجة. حتى انت يا جزمة برضه بتقول ايه؟ ايه ده؟ حاضر هاخد زوايا. انا هاخد الشبشب ده مرة وارميه مرة بيه. يلا خلص يلا بطل الرغي. شوف الواد الجزمة ده كمان. ولا يا باسي؟ باسي ولا باسي تعزفت؟ ها عملت ايه؟ يا ماما اهو قربت اخلص اهو. ايه رايك بقى؟ جدع يا واد يا باسم. يلا خلص كده قبل ما انزل اشوف البنت ام كرش ديت. ها روق الدنيا كده. ها جزمه. الحمد لله ما شافتهمش. الحمد لله. انت يا ام كرش؟ انت يا بنت نهارك اسود. يا ام كرش يا جزمه انت بنت. ايه في ايه؟ ايه ولا ايه؟ جاتك قوي يا اخي، قومي يلا دي مالها وقعت. طب على فكره بقى اللي انت بتعمليه ده ضد حقوق الانسان وكمان خلاص هنضف الشقه اهو كلها دلوقتي، خمس دقايق وتلاقيها كلها بتلمع. بحسن. طب خلاص يا اختي. خلاص بس كده. خلاص حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا جعفر، منك لله يا شيخ. ها يا حاج عملت ايه؟ ايه؟ يخرب بيت انت بتيجي منين اولا؟ انت عايزه مني ايه؟ لا خلصت خلصت اهو. لا لا الله ينور عليك يا حاج. الله ينور. ماما انا خلصت الاوضه انا كمان اهو. بس كده. وانا كمان يا ماما خلصت اهو. لا شاطرين شاطرين يا حبايبي. ايوه كده كده انتوا ولادي فعلا. يلا بقى كده كلكم مع بعض كده خشوا الاوضه عشان تذاكروا. مذاكرة ايه بقى يا ماما؟ ما احنا خلصنا اهو، سيبنا نلعب بقى شوية. ايوه يا ماما. تلعب. طب يلا انا انت هو، انا مش عاوز اتعصب. ها؟ يلا كله يخش جوه يذاكر. ده ايه بقى؟ جوه.
ماما انا خلصت كل حاجه تحت اهو، عايز حاجه تانية مني؟ جدع جدع يا بنت ابو الجرش، يلا يلا خش ذاكري معاهم بقى. مذاكره ايه بقى؟ لا على فكره بقى ماشي هتخلص المذاكره دلوقتي، مفيش غير اللي بيتدرب هنا ولا ايه؟ عايز حاجه في حالتي؟ سلام بقى. سلام سلام ايه يا حاج؟ احنا لسه خلصنا يا حاج، في شويه سجاد تحت يا حاج عايزين يتشالوا كده ويتنفضوا كده ويتفرشوا تاني. بارك يا اختي. ده انت شكلها هبت منك على الاخر بقى، بقول لك ايه يا ابني ما تخلينيش اغيب عليك. طب انا قلت يا حاج اللي هيحصل، ها قلت اللي هيحصل، انا داخله انام عشان انا تعبانه ومش قادره اصحى الاقيهم خلصوا. خش نام خش، حتى نوز ظالم عباده انك لله قعدت شو تصحي تاني. منك لله يا منك لله. بابا بابا هي ماما فين؟ ايه؟ ايه انا بس فين؟ تعالى بشام بشام شيل امانة لله نايم فوق. طب الحمد لله. بقول لك ايه، طب احنا مش هنلعب بابا ولا احنا نفضل كده؟ ولا انت كمان عايز تلعب، انت عايز تسلمني بقى. امك في واحده عامله زي الحارس، لو حد اتحرك هتجيبه. هو مش انت لسه قايل ان هي نايمه؟ طب ما تخلي بقى نلعب بره مش هتحس بينا. ماشي ما عنديش مانع، بس تعالى تطلع من على الاول عشان دي بتشوف في القفاه، حط كاميرا في القفاه. تعالى تعالى بص على الاول. ايش يلا بينا. ولا بس ايه؟ نايم يلا في سبع نوم، يلا روح هات اخواتك تعالى تحت، انا هستناكوا تحت. ها انجز. ايش طب ايش؟ ايه يا عياش؟ ايه ده؟ ايه باسم في ايه؟ بتتسحب كده ليه؟ يلا انتوا مستنيين ايه؟ يلا قوموا هننزل نلعب تحت شويه. طب ازاي يا باسم؟ ماما قالت مفيش لعب. ما تخافوش امكم نايمه في سبع نوم، هننزل نلعب كلنا تحت ولا نتشاف ولا نندري. يلا تعالى ورايا تعالى. حلو ده. يلا بينا. ايش ده يلا بينا يلا بينا. استنى اخد القطه معانا بوست. تعالي معانا. ها يا حاج انا جبتهم اهو جبتهم. يلا بينا ولا ايه؟ قشطه عليكم. يلا بينا بقى نلعب شويه قبل ما الغفر تصحى. قشطه يلا بينا نلعب الكلب الحيران. لا كلب حيران ايه بقى؟ احنا نلعب صيادين السمك. لا انا ما بعرفش العبهم وبخسر على طول، انتوا اللي بتكسبوا. تعال حدفها لبعض. خلاص يلا نلعب عشان بونس، عشان كلنا نلعب مع بعض. يلا بينا كل واحد كده يتوزع في مكان كده. ايوه نبعد عن بعض كده. يلا بينا. يلا بس خد. اوعى. خدي بقى دي مني يا ام كرش. يا دماغي. ايه ده انت بتتغابى على فكره؟ ها ماشي اصبر بقى عليا اصبر عليا. خد يا بولس. ده انت عيال جزم، انت بتضحكوا على ايه؟ بتضحكوا على ايه؟ ساعات يا بولس قوم يا حبيبي قوم، هتكسب دلوقتي قوم. ماشي يا ام كرش انت كان قصدك وحلفتها جامد. اصبر عليا بقى اصبر عليا. يلا بابا خد. نام شوية حلوين والله. ما اشوف العيال دول بيعملوا ايه. انتوا عيال انتوا عيال. ايه ده ايه ده؟ العيال راحت فين؟ ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ الصوت ده جاي منين؟ يا نهاركوا اسود. حتى انت كمان يا حاج. ماشي اصبروا عليا انا هخليكم تلعبوا كويس. خد دي. ايه ده؟ ايه ده؟ يا جلال ده انا الغباوه دي يلا. ده غبي يلا وغشاش خلي بالك ها؟ تعالوا لي. جراحك. مش عارف تمسك الكرة الله. انت حاجة فعلا بغباوة قصدك ها؟ عشان كسبت المرة اللي فاتت. لا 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 لا. مالكش حق بصراحة يا باسم، مالكش حق تعمل كده في الحج. جعفر ايه ده؟ ازيك يا حبيبتي؟ صباح الخير. شفت العيال دي الكلب؟ نزلت لقيتهم بيلعبوا بالكوره دي، رحت جاي نازل ازعق لهم. لا والله امال مين اللي كان معانا ده؟ ده على اساس انت ما كنتش بتلعب معاهم يا حاج. تعالوا لي بقى.
يا لال اسود اقرا يا عيال اقرا اقرا ما قعدتش يا جعفر العب غيرها يا ولد يا نهار اسود استني كده يمكن ما اقعش يس موتته احسن تستاهل لا ايه ده هي الطلقه دي فيها منوم ولا ايه